على ابوه يا عفو، فياكلوا الضبع كلياته لحتى ما يضل بهالضيعه غير انا وقتي. هلا بدك كل العالم تموت ونضل انا وياك؟ شو حاري شو بدي ساوي فيك لحالنا؟ او لا شبك يعني هلا اكلن الضبع. احسن ما انك عم تتشاطر وتدعي، روح اطلع اشتغل بارضك، بركي بتنباع معك، بجوز ابوي اذا صار معك مصاري يوافق يجوزنا. عفوفه اذا بتريدي هذا الموضوع ما بتدخلي فيه بتاتا، ارضي انا ما فرط فيها، ما حررنا هم الاقطاعيه حتى نبيع على البرجوازيه، فهمانه؟ يا لطيف يلي بيسمعك عم تحكي بيقول عم تشتغل فيها ليل مع نهار، انت ما بتقرب علي ابدا. اولو بكره باخذ البكالوريا، بسجل بالجامعه، بتخرج، بتوظف، بصير معي مصروف، بعمل فيها احلى مشروع. اعيش يا قديش اذا بتعيش. ودخلك هلا اذا توظفت بصير معك مصاري. باخذ قرض. قرض؟ لنعيش على القروضه نحن. لك لك شباك شباك التتوني ما فيك شباك وينك هلا شوف اذا شافوا هالعلامات كلها باراضيها ما راح يشكوا فينا. ايه والله مزبوط. شو نسوي يعني؟ لازم نعملنا اثنين بارضنا. يلا انا لك شباك ولا سلسله بعيونك شو تشتوي عمان. لك اسعد جودة عجبك. لك ليكو هاي كمان شو مكتوب عليها؟ جن اراف البرته. لك هادي فين ايجار الربته؟ شكوز لا انجي راق البرته. هلا ما كل ما شفنا شغله بدنا نقعد نهجيها. يلا ورانا شغل. يلا مش تعال. اي علي ما فهمك.